اعطيني شوية انتماءات الحكام هكا. معروفين، ثم الحكام منتمين بالفترة هو يحب الجمعية هذيك، ثم اللي يتلون كيما البويا. مثلا اللي يحبوا، لا، اللي يحبوا. اللي يحب الفترة مثلا يعيش في، يتولد في سوسة، يطلع يحب l'Étoile ولا باهي، متفاهمين فيهم. في صفاقس تحب CSS. اما من سوسة وبعد يقول لك انا نحب الترجي ولا من تونس. سمي لي شوية سامي، اعطيني. ماشي تو. رابط تونس. رابط تونس. نقولوا الدوليين سليم بالخواص، يوسف السراير. بالخواص يحب الترجي. يوسف السراير. يوسف السراير يحب الترجي. عندك تاعنا اللي زفر l'Étoile، ديما يحب l'Étoile هذيك. شكون؟ في اللجنة. ماهر الحرابي. الحرابي يحب l'Étoile. هذا تقصد انت؟ الحرابي، وعندنا واحد اخر، يا رسول الله ما استحضرتوش. عندنا joueur، عندنا arbitre يحب l'Étoile. وهو ديما يشد l'Étoile. l'Étoile انا تاعك. ومش معروف. معروف معروف، اسمه استغفر الله الله حسب الله تبطل عم ناول. محمد بن حمزه. بن حمزة يحب l'Étoile. اي معروف جاك. يحب l'Étoile، يزفر l'Étoile تاع حقها. واضح. عندك l'Étoile. اللي مش معروفين شكون بالجمعيات؟ هو اللي يقول لك المشكل كي نجي نزفر اني مثلا نحب l'Étoile، تلقى l'Étoile في ال course ونزفر الجمعية اللي concurrent على البطولة l'Étoile، ونزفرها بلانتي غالطه ولا ما خرجهاش ورقة حمراء ولا كذا، معناها تهربا للمشاكل. هذا يتسمى راهو يحب الجمعيه.